هلا ماني تخرجت. طيب بجنن. عاد ارجينا ايدك please. مخطوبة. بدي القوة. اخر شيء. Hi. صباح الليرات والفيرات وهدول القصص. أنا نعسانة كتير، ما عندي energy، ما عندي طاقة. استنوا بس صحصح بحكيكم. حمود شو مفيقك هلا؟ إذا حدا حب unsubscribe، I will delete his channel. يقتلكم يقتلكم حمودة لما يعصب بعصب. طولوا بالكم لصحصح بس شوي. اسمعوا لكم، إذا شفتوا ستوريات تيا، هذا رح ينزل أكيد بكرة أو بعد بكرة، فبتوقع إنه بكون راحوا الستوريات. يعني إذا شفتوا الستوريات رح تشوفوا إنه تيا عم تفيقني بطريقة كثير cute. أنا سمعتها هي عم تفيقني، فأنا كثير كنت مستغربة إنه هي ليش عم تفيقني بهالطريقة. عم طلعت لأنها عم تصور. ال social media كلياتهم مصطنعين، حتى أختي. عم أقول ليش كانت عم تفيقني بطريقة كثير خفيفة وإنه قومي دلع. هي بالعادة تعوي، ما بعرف تحكي. هو أصلا لأنه معي ما فقت، فأنا قلت أكيد عم تضحك علي وإنه ما الساعة 12. عم طلعت الساعة 12. عن جد تأخرنا على البنات، ف إذا عم تشوفوني I'm so sorry، بس هي معيطت يعني. احكي مع حالك. عم صور فيديو. من ايمتى بكون عم احكي مع حالي انا؟ ما تخافوا، انا اسا ما جنيت. Good morning. هاي فانزاتي. ليكو دلع كيف شكلها. عادي، فانزاتي من اهل البيت فرواق. ليكو انا أمارة. عبودة بعالم موازي، طبعا هو نايم بس هلا فاق. رح البس البيجامة الجديدة. يسمع فكرني عم احكي مع حالي. عبودة. قلت له من ايمتى ضل عم تحكي مع حالها؟ ليه بتحكي انت ونايمة وعبودة بيحكي ونايم؟ وانت بتحكي انت ونايمة. لا. شو عرفك تكوني نايمة؟ حتى ما حدا قال لي انه بحكي. لا دائما بقول لك بتكوني نايمة. لا على فكرة لا، عبودة قال لي. بنقتل بعض وبنرجع لكم. ليكو شو عندي. دلع عندها واحد، لا عندي أربعة. دقيقة. إيه شفت الحال، إيه عندي شفت أربعة. الحال. إيه. نحن رضيانين بهذا. ما يغركم، بكرة بتسرق لي إياهم. مش فكرة على الكاميرا مبينة أنا كثير بشعة. لأنك انت بوم قصف جبل. عبودة أنت معي ولا ضدي؟ 12 خواطر، انا مع ال... مع ما في حق، أنت طحنت الحق، ما بقى في حق. عشان ما نرجيكم باقي خطوات الميك اب ونتأخر أكثر من هيك ونلعي سوا، لأنه بتعرفوني أنا بس أفتح الموبايل بضل عم إلعي. نراكم في look جديد مع من جعفر، ترقبوا تحول من جعفر إلى beauty queen. هلا تأخرت؟ بس ساعة. فضايا يعني عادي. كثير رواق. كثير رواق. كيف سفل حروفها وبصير جملة بسنة بس بعرف هلا عم تلعب مع كلبة كثير ناعمة، كثير كثير ناعمة. ارجيني الكلبة الناعمة كثير لطيفة. يا عم بدي هاي كيف شباب. نحن دورنا بالمساعدة. مين خلص؟ يلا اشتغلوا اشتغلوا. Hi. ونطلع طاولة. Hi. دقيقة، حط ايدك من فوق لانه الجحش. تعلموا على الأكل. اعطيني اعطيني. انا ايدي كلهم. تحت اخر شيء. اعطيني. Hi. هدول. عضلات. I love you والله، I love you كثير كثير. هيك الله عاقبك. انت صف شو؟ هلا صف 11. عاد ارجينا ايدك please. مخطوبة. انا في خواتم بس ما في حدا يعني. انا ما في حدا يعني، ما بصير يعني اثنيناتنا تيا. اثنيناتنا تيا. بس انا اكبر منها وهي مخطوبة، ما بصير ما بصير ما بصير، لا لازم. يا انا عن نفسي. نتجوز نتجوز. دوري لنا حدا. لحتى تاخذي البكالوريا. مشان ننزلكم بالعرس. لازم تكوني مخطوبة بالعرس، لازم. ايه صح. خلص لازم. لاني اكبر منك لازم اخطب بسرعه واتجوز كل ما يكون حامل عشان الدور، عرفتي كيف؟ فنانة فنانة فنانة. جماعة طيب بجنن. ايوه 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 ايوه. بحكي عنك كل اغاني وهي بحضني. فكرتك مش عايزتي اصلا. لا طالعة عيني حلوة. طالعة عينك حلوة. أهم شيء الأراضي. ال view حلو. أنا. تعال قربية. صحة صحة، خلي يفترس. يا شوفي جنبك. شوفي جنبي. طنجرة. دقيقة استنى. طنجرة العشق. طنجرة العشق تبعي، شيلي الطبة الطبة العشق. اختصي. خلص. كيف عرفتي انه تيا فجعانة يا لنجي؟ ايه حاطة الطنجرة جنبي، شكرا. في سبعة وشابكين على الشبكة. سبعة. شكرا انك عم تعطينا ناس. ميرا شو عم تعملي؟ قتل الذبابات. عم تقتل الذبابات. والله بيعرفوا يرقصوا. ايه حرفيا. قادر على بعد. اكثر اثنين بحبهم بالعالم. اوه اجواء. قادر على بعد. هاد لازم تحط تلعب يوتيوب. عم تحكي خشيبة، ما عندها خطيبة ولا حبيبة. حالتهم صعبة هون، الشباب عم يصوروا. مبينين كأني متصورين بالأرض فعليا. الايفون، الايفون قصدي بالسامسونج، لا مش سامسونج، هواوي. عن جد والله. ليك معنا ميراتي. اذا الكلب. وي مامي. ابدا ما خايفة منه، ابدا ابدا ما خايفة منه. ابدا. خلص تعودنا عليه، خلص مشي الحال. هدول بس بقى لي سيجارة وبيمشي الحال. هو منظر يعني ما بتشوف فيهم. الحلوة الجميلة لمار ال cute، تيا ال cute. يا عمري كثير كثير انبسطنا اليوم، عن جد كثير انبسطنا. اي والله. بوجودك كمان. تقبشي قلبي. يا روحي. تيا طبعا ما هي اول مرة رح تشوفوها بال vlog، لانه في كثير فلوجات تانية رح تشوفوها ان شاء الله. يا عمري. فترقبوا. ميراتي قولي كلمة للجمهور. بحبك كثير. هيدا قلب مع هيدي مدري شو اسمه. هدول flowers. دول بيشبهوك. يا عمري انت، والله انت ال flowers. I love you. I So much. يا جماعة فعليا هي اهتمت فيني، لأنه صرت تركينا ودقت فيي، اهتمت فيني لأنه كتير cute. أنا بحب ال cute. أنا ستيني بوسة يا عم. Hi. بالنص مايسي، وهيدي ما بعرف اسمها، وهيدي معنا حلا ومايسي ليانا. Oh my God، فتيات القوة. يا جماعة دلع كثير قمر عن جد. I love you. نعملوا subscribe. أقوى تشجيع. Share, subscribe and like, like مشان عائلة دلع تكبر، نحن عائلة اكيد يعني. توبش عائلة قلب. مجبور وعمر وفحصة برا ومنزلجي وعنتر وعرقاوي واختيار. Hi. يلا bye Bye، أنا ماشي لك، يلا bye. شكرا على هالضيافة الحلوة. اهلا وسهلا، كل يوم تعاد مو هيك؟ ايه خلص صرنا من اهل البيت. والله كثير كثير انبسطنا وكيفنا، وان شاء الله المرة الجاية بنجي وكمان بنرجع نصور vlog، بس على اطول ما 6. كلياتهم عندهم اشغال واعمال. خلص من نطلع بكير كمان. نطلع لوقت ما بدكم. اه خلص. السهرة حلوة كثير. ايه والله كثير. احلى شغله بليمار انه قالت لنا انا عندي كلبه بتخاف، وقمنا لها انه لا عادي عندنا كلبه صغيره ما بتخوف، قلنا okay بس احنا غير هي الكلبه الصغيره، بس والله العظيم حرام ما بتعمل شيء يعني. والله كثير cute وكثير لطيفه وما عضت، بس عوت شوي اول ما اجينا. حاولت اتقرب منها نصير صحبه نصير friends يعني، بس انه مشي الحال بعدها. ما بتأذي حدا واكلت معنا، ما بقى غير نرقصها. يا روحي هلا خلينا ننسحب احسن ما تعصب هلا وتهجم وما بقى تشوفوا دلع مرة تانية. Bye. شو شعورك وانت عندك انسة هلا بعد شوي؟ هي وريتا بموت ان شاء الله، بيقلب ال service. ما بدنا نموت. طب نحن معنا عند القاسم على البفلة بعمل له ملاز عارفك. يلا من هنا جفاف ريتاج، ما Hi guys. مع جفاف ريتاج. Bye. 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 اجى ال service. انا في شيء ريحني يا حبيبي من نار. ارجين اليالانجي. طبعا طبعا الوردة أهم شيء احتفظت فيها، هدتني إياها لمار. والليفنجيات شغل ايدين لمار كمان كثير طيبين فاخذتهم. ست بيت جوزوها. صح بدنا نجوزها، خلص قررنا. فنحن هلا حاليا ناطرين الكهرباء. طيب ماشي تفضل شغلنا الضوء. هلا انت شو هذا؟ شو هذا قولي لي؟ على فكرة ليو لو بتشوفي على الإضاءة كيف طالعة. كيف؟ شوفي. يا شو هذا؟ افاتار، بتعرفي الافاتار؟ ايه ما قلتي لي شو هو؟ في نحلة فكرتني وردة ف ليكم ما في فرق ليكم. نفس الشيء، بس انتم بتحبوا الورود. كأنه مبين عظمة. حرفيا هون بتطفى دلع بصورة بتطفى. عمل لك بس بعمل screenshot. طبعا هيك شعري صار بسبب لاني كنت قاعدة على الشباك، حتى رموش الطبيعية طاروا. هذا عامل بيقعد على الشباك. حتى رموش الطبيعية طاروا. طبيعية 100%. طبعا هي رموشها طبيعية 100%، أنا ليك اصطناعية. تيا تركيب، تيا fake، أنا كله طبيعي. أنا كلي fake. هلا اسألك هلا إذا كراشي شاف هيك شعري ببطل؟ ايه ما؟ صح. ايه ايه. شو هاد؟ يا جماعة أنا هلا بس تيجي الكهرباء بدي أطلع أسوي شعري. عن جد؟ اسمعي بس نظبط مشان كراشي إذا شافوا هيك يشوفني إنه أنا queen بكل حالاتي. يلا بس هل هي ما حبة، هي عظمة، هي ما بعرف شو. لا هي شكلها متوحشتني على الآخر. يا Filter no makeup needed. والله no filter no makeup ترجمان. كيف؟ طب no filter no makeup. أنا بحالي، أنت شو دخلك؟ بتعرفوا اقسم بالله، اقسم بالله الروحة 12 ونص دلع ايمت فاقت الساعة 1. 1. هذا. لا إيه، فاقت الساعة 1 وايمت رحنا شفناهم الساعة 2. يعني انا نسيت شارك، انا نسيت شارك ال story عندي تبعت تفيقتي. هلا هي حكيت لهم، حكيت لهم انه تيا فيقتني بشكل كثير كثير ناعم، فانا على فكرة انصدمت. جعرت فيها مرة واحدة. نعم. بس امبيرات يعني، امبيرات ما تخاف، امبيرات. المهم نرجع، المهم جعرت فيها مرة واحدة، بس كمان ما حسيت، ما حسيت، ما حسيت بلا إحساس. تعبانة، كنت بلا نايمة يمكن بلا إحساس. 6 7. أنا فقت الساعة 6 الصبح، 6 الصبح. تيا فاقت، وكنت أنا نايمة 2. Hi، ما شاء الله، شو رأيك بال outfit تبعي؟ شو رأيك بال outfit؟ Perfecto. بحبك. The next day. كثير مبسوطة حاليا إني رايحة عند رفيقتي وتخرجت اليوم، وأنا كثير مبسوطة، بس ما قدرت أحضر تخرجها في الساعة 11 عشان كنت حاطه صامت لأني ذكية زيادة عن اللزوم. بس عادي ما مشكلة، بروح هلا ونتصور رواق، يعني ضروري نتصور بالجامعة. عقبال تخرجكم جميعا وعقبال تخرجي واخلص من هالجامعة اللي بتهوي، ما يكون حدا عم يتابعنا من الجامعة هلا. بس عادي على الحالتين بتهوي يعني. مين بحب الجامعة؟ يا جماعة باركوا لي، تخرجت. تخرجت تعويضات سنية وأنا بدرس حقوق. ألف مبروك نويرة. عروسي عروسي. باركولي عشان تخرجت تعويضات وصار اسمي نور. عم ما تخافي، ما في شيء انكسر عادي، بس هي يعني، بس هي عادي، ما في شيء انكسر عادي. فداي صح؟ Okay هتشوفني امك هلا. يطلع كذاب وما بينحب. غني يلا. لا لا بس هو منه. كيفي كيفي حبيبي سكنتك انا. منه مثلن كلن. عظم كلياتهم بيشبهوا بعض، ما كلهم خاينين. ليك يا جماعة انتوا بس ركزوا انكم تدرسوا وتتخرجوا، شو بدكم تتجوزوا، لانه رح تنخانوا على كل الاحوال، فخليكم single احسن شيء. هاي نصيحتي للمتابعين. شو بتنصحي المتابعين؟ فوتوا تعويضات اسنان تخلصوا. كمان فوتوا تعويضات اسنان لانه بتخلصوا بسنتين. تخيلوا نور بعمري وهي تخرجت قبلي، اكيد ما لانها شاطرة، بس هي شاطرة يعني، بس انه اكيد ما اشطر مني. بس لانه فرعي 4 سنين. وكمان ما بتحكينا ولا بتعبرنا، صارت متخرجة. متخرجة حبيبي، متخرجة بس مو مخطوبة. لا عادي، عم تخرجت، اشترت سيارة، اشترت بيت، تجوزت، انخطبت، صار عندها اولاد، بتشوف حالها عادي. انا جعبالي جرب شفت الحال تبعت المصاري، يحكوا لي دلع المصاري غيرتك. المصاري غيرتك. A few moments later. انطربت انطربت ورح ناكل احلى copyright بالحياة. علمتني اختها لنور على خلطة وتخبيصة، دقتها قلت مستحيل يعني شو التخبيص. لما بتكون هون تعني لما بتكون عندي. ما تخافوا، ما بتصيروا عنده لانه كثير طيبة وكثير لذيذة. ها طيبة جربوها. ومن تقل الهم عليك. نفسي من بعد تبول خالته بتجنن. يسلموا ايديك خالته. بقول لك دعاية للتبولة. تعال نغني. لفيت الكون ما في منك ولا حدا زيك، انت زي الفل، احلى من الكون. الأخبار.